السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أهلا بكم. إن شاء الله في فيديو اليوم هنتعرف على الطريقة الصحيحة لإنشاء نقطة استعادة للنظام الويندوز، طبعا لتجنب أي مشكلات ممكن تحصل للويندوز بتاعك بسبب تحديثات خاطئة أو بسبب أي مشكلات تحديثات الويندوز، أو بسبب مشكلات تحديثات متجر التطبيقات، أو مشكلات تثبيت البرامج، أو مشكلات ممكن تحصل بسبب إن مثلا في مايكروسوفت نزلت تحديث أمني مثلا على سبيل المثال التحديثات التراكمية، تحديث منها أصاب خلل للجهاز بتاعك، أو برنامج أنت ثبته فأصاب الكمبيوتر بتاعك بعض المشكلات. ممكن طبعا من ضمن المشكلات إن الكمبيوتر بتاعك يقفل أو يعمل إعادة تشغيل، أو إنك أنت مش تبقى قادر إنك أنت تدخل على الويندوز بتاعك. طبعا مهم جدا يا شباب ان احنا قبل ما تحصل لنا المشكلات دي كلها ان احنا نحافظ على الويندوز بتاعنا من خلال طريقتين اتنين. رقم واحد، ان انت لسه مثبت الويندوز بتاعك، وان الويندوز بتاعك لسه جديد، ثبت الويندوز، ثبت التعريفات، ثبت البرامج بتاعتك، بتبتدي تنشئ نقطة الاستعادة دي. تمام؟ او لو انت دلوقتي شايف ان الويندوز بتاعك ممتاز وحالته جيدة وحابب تحافظ عليه ضد اي مشكلات ممكن تحصل بعد كده، فيجب ان انت تعمل نقطة الاستعادة دي. تمام كده يا شباب. احنا ان شاء الله في الفيديو اليوم هنتعرف على طريقتين لاسترجاع او لتطبيق نقطة الاستعادة دي. رقم واحد، ان احنا من داخل الكمبيوتر ازاي نعمل استعادة للنظام بعد انشاء نقطة الاستعادة. رقم اتنين، لو انا مش قادر ادخل على الكمبيوتر بتاعي ازاي اعملها من خارج الويندوز او من شاشة تسجيل الدخول. تمام كده يا شباب. احنا عندنا ملفين دول موجودين بجانب الملفات اللي انتم شايفينها على الديسك توب دي، لاننا ان شاء الله بعد ما نعمل استعاده هنطبق لحضراتكم ازاي ان كل الملفات دي رجعت تاني، وان احنا ما عندناش اي مشكلات في نقطه الاستعاده، وانها بتعيد النظام كامل بكل شيء موجود عليه في التاريخ او في التوقيت اللي احنا عملنا فيه نقطه الاستعاده دي. نبتدي رقم واحد نروح نعمل او ننشئ نقطه الاستعاده من خلال زر البحث اللي موجود تحت ده، وبنضغط عليه وبنبتدي نكتب هنا كرييت ريستور بوينت. تمام؟ بنضغط عليها بالطريقه دي بيفتح لك النافذه اللي انتم شايفينها دي كده شباب. تمام؟ رقم واحد، بنضغط هنا على او بنعلم على بارتيشن النظام اللي هو السي، او ايا كان النظام بتاعك على بارتيشن ايه بتشوفه ايه، وبتضغط عليه. خلاص بضغط عليه بالطريقه دي، وبضغط هنا على كونفيجر. تمام؟ وببتدي ان هو يفتح لي النافذه دي كده شباب، على اساس ان احنا دلوقتي هنبتدي ان احنا نعمل عمليه تكوين لنقطه النظام بتاعنا. احنا دلوقتي عندنا هنا الاعدادات دي احنا بنسيبها بشكل افتراضي، لان هو دلوقتي بيقول النسبه المئويه المفضله لموضوع نقطه الاستعاده دي هو 4%. تقدر انك انت تزودها او تقللها، ما عندكاش اي مشاكل في الموضوع ده، مش هتسبب لك اي مشاكل ولا هتزود في مساحه البارتيشن ولا هتعمل اي مشكلات. خلاص، لكن احنا دلوقتي بنتاكد ان التيرن اون دي مفعله، على اساس ان انا بقول له افتح لي البارتيشن على اساس ان انا هعمل فيه نقطه استعاده. خلاص كده انا بتاكد انها موجوده. ببتدي ان انا اضغط اوكي. كده انا عملت التكوين الخاص بنقطه الاستعاده. بعد كده بروح انشئها وبضغط هنا بقى على كرييت. هنا بيبتدي يقول لي سمي نقطه الاستعاده بتاعتك دي باسم، على اساس ان انت تبقى متعارف عليها في وقت ما تيجي تعمل استعاده للنظام بتاعك. بتسميها اي اسم بالعربي بالانجليزي زي ما تحب، المهم ان انت تكون متعارف عليه، او ممكن تكتب نيو ويندوز، تكتب اي شيء انت محتاجه. وبعد كده خلاص بنضغط على كرييت، بيبتدي تظهر لنا الرساله دي يا شباب اللي هي عمليه انشاء نقطه الاستعاده. الموضوع ده بياخد دقيقه او اكتر او اقل، وبيبتدي ان هنا ان هو يجيب لك رساله يقول لك ان هو تم انشاء نقطه الاستعاده بنجاح. ننتظر ثواني كده يا شباب ونكمل مع بعض. تمام كده يا شباب، زي ما انتم شايفين دلوقتي هو خلص عمليه انشاء نقطه الاستعاده وجاب لي الرساله دي بيقول لي ذا ريستور بوينت كرييت سكسسفولي، يعني تم انشاء نقطه استعاده النظام بتاعك بنجاح. بضغط عليها كلوز كده وبعدين بقفل دي. خلاص كده انا انشات نقطه الاستعاده. دلوقتي مثلا انا بعد وقت ما معين حسيت ان الويندوز بتاعي تقيل، بس انا قادر ادخل على الديسك توب كده زي ما انتم شايفين، وقادر ان انا اعمل استعاده للنظام من داخل الويندوز. بنبتدي ان احنا بنفس الكيفيه نروح للمؤشر البحث بتاعنا وبنكتب نفس الجمله كرييت ريستور بوينت، بيفتح لك النافذه اللي انتم شايفينها دي كده يا شباب. بنضغط هنا المره دي بقى بنضغط هنا على سيستم ريستور، بيفتح لي النافذه اللي انتم شايفينها دي، بقول له نيكست. بلاقي دلوقتي نقطة الاستعادة بتاعتي اللي أنا عاملها موجودة بالتاريخ بالاسم اللي أنا سميته. تمام؟ مانوال. يعني مانوال ليه؟ لأن النظام بيبتدي أصلا بشكل تلقائي بيعمل نقاط استعادة تلقائية بشكل أوتوماتيك من عنده، لكن أنا معرفش نقطة الاستعادة اللي هو عملها دي ممكن تكون في مشكلات في الجهاز. فأنا لو اعتمدت على الأوتوماتيك ممكن مش تحل لي المشكله. فانا بعمل نقطه يدوي انا مانوال من عندي، على اساس ان التوقيت ده انا اخترته ان الجهاز بتاعتي كان في حاله
مثاليه. خلاص بتبتدي ان انت تضغط على دي كده يا شباب، وبنقول له نيكست. بيطلع لك رساله تانية بتستغرق دقيقه، بيقول لك ان هو بيستعيد النظام. بعد كده بيطلب ريستارت، بتعمل ريستارت، بيكون الجهاز بتاعك يرجع تاني، بيتعمل له او نقطه بيرجع له، بيتعمل له استعاده من تاني، وبيرجع بحالته اللي كانت عليها قبل اي مشكلات كانت موجوده عليه. دلوقتي احنا هنطبق يا شباب عمليه نقطه الاستعاده دي من خارج الكمبيوتر من شاشه تسجيل الدخول. تمام، زي ما انتم شايفين عندنا الفولدرين دول كده، وبنبتدي ان احنا زي ما انتم شايفين ده شكل الديسك توب. خلاص احنا بنبتدي ان انت دلوقتي لو مش قادر تدخل على الكمبيوتر بنعملها من خارج الكمبيوتر كده يا شباب. زي ما انتم شايفين احنا دلوقتي بنطبق عملية نقطة الاستعادة من خارج الكمبيوتر او من شاشة تسجيل الدخول. طبعا انا وصلت للشاشة دي ازاي؟ من خلال ان انا طبعا لو انا مش قادر ادخل على الويندوز بتاعي بضغط على زر الباور 3 مرات، وفي المرة الرابعة بيبتدي يدخلني على الشاشة دي. يعني بضغط على زر الباور، مجرد ما الكمبيوتر بيشتغل برجع افصله تاني، وبعدين بشغله تاني. لما الكمبيوتر بيشتغل او بتظهر لي شاشة الويندوز برجع افصله تاني 3 مرات، وفي المرة الرابعة بيبتدي يوصلك إلى الشاشة دي، أو في قبلها خطوة بيجيب لك شريط فوق كده يقول لك أدفانسد أوبشن، بتضغط عليه بيوصلك للشاشة دي. بنختار من هنا تريبل شوت اللي هو استكشاف الأخطاء وإصلاحها، بنضغط عليها كده يا شباب. بتلاقي عندك الخيارين دول، بنختار من هنا أدفانسد أوبشن. بعد كده بتلاقي عندك هنا عدة خيارات زي ما انتم شايفين كده. بنختار من هنا يا شباب اللي هو سيستم ريستور. تمام كده يا شباب، زي ما انتم شايفين بعد ما ضغطنا على سيستم ريستور الجهاز عمل مننا اعادة تشغيل ورجع اشتغل تاني. طبعا الجهاز بتاعي بما ان هو عليه ايميل وباسورد فبيطلب مني تسجيل الدخول. تمام، فبنضغط طبعا هنا. بالنسبة لك لو الجهاز بتاعك مش عليه باسورد او مش مرتبط بحساب فمش بيتخطى الخطوة دي، فانا بالنسبة لي بضغط هنا على اساس ان انا اعمل عملية تسجيل دخول. بعد كده بنبتدي ان احنا نشرح لحضراتكم باقي الخطوات. تمام كده يا شباب، خلاص انا دلوقتي ادخلت البيانات بتاعتي، بضغط هنا على كونتينيو. بيبتدي ان هو يا شباب يفتح لي النافذه دي لو تتذكروها من داخل الويندوز، اللي هي الخاصه باللي هو دلوقتي هيودينا على مرحله استكشاف نقطه الاستعاده. بنضغط هنا على نيكست. تمام، زي ما انتم شايفين كده يا شباب، لو تتذكروا دي كان تاريخ اسم نقطه الاستعاده وتاريخها موجود. بقوم ضاغط عليها كده بالطريقه دي يا شباب وبضغط نيكست. لو ضغطنا كده يا شباب على نيكست على اساس نطبق لحضراتكم، خلاص دلوقتي هو بيقول لي فينيش، يعني انت خلاص هتعمل نقطة استعادة. الجهاز بتاعك هيعمل بعد انتهاء هيطلب ريستارت، فبقول له فينيش، ما عنديش مشكلة، قيس خلاص مفيش مشاكل. ان انت هتفقد التعديلات الجديدة اللي تمت بعد نقطة الاستعادة دي، بقول له مفيش مشكلة اوكي. فبيبتدي دلوقتي ان هو يعمل سيستم ريستور، يعني اعادة النظام او اعادة نقطة الاستعادة تاني. تمام كده يا شباب، بعد ما خلص عملية السيستم ريستور بتاعته أو فرد الملفات وعمل نقطة الاستعادة أو استرجاع النظام تاني، بيطلع لك الرسالة دي وبيقول لك إن هو دلوقتي الكمبيوتر طالب ريستارت على أساس أو دي بيانات نقطة الاستعادة اللي تم استرجاعها، اسمها كذا وتاريخ كذا الساعة كذا. فخلاص بضغط هنا على ريستارت. تمام كده يا شباب، زي ما انتم شايفين بعد العودة من الريستارت ده شكل الجهاز بتاعنا. كل الملفات موجودة، دول الملفين اللي احنا قلنا لحضراتكم عليهم موجودين، ما عندناش مشكلة. الديسك توب زي ما هو، كل البرامج تمام، كل شيء بيفتح، ما عنديش مشكلة في اي شيء، كله تمام. ودي كان موضوع فيديو اليوم النهارده يا شباب، ان هو ازاي انك انت تنشئ نقطة استعادة، وازاي تعمل استعادة من داخل الكمبيوتر، وازاي تعمل استعادة من خارج الكمبيوتر. بس كده يا شباب، لو استفدتم من الفيديو بتاعنا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.